استرسل. فدوى راسك. الله يسلمك، الله يسلمك. يسلم راسك. نعم، سيرتقي هذه المنصة شاعر كبير، شاعر حفر اسمه على السماء، شاعر لا يشرب الماء، شاعر يكتب بالهجاء، شاعر إذ قال وا وا وا. أنا وأنتم والشاعر الكبير حيدر أبا حزام. حجي راح تسمع طعم الشعر يا حجي. هذا هل تريد شعر؟ اسمع. اسمع. بعير لا يشرب الماء. خلينا نسمع استاذي، خلينا لا نسمع. تتدخل في الدور. ضاعت؟ ها؟ استغفر الله. بقت. ها؟ بقت. شايف دخول قصيدة هاي انبقت؟ لا، وين ما اروح انباق. يلا عاد وانت فطير. هم هذول الشافطين ينباقون. فدوى روح لك، لا. ما تدخل، يلا ما تدخل، لا لا، فدوى روح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. هاي ام جيت اليوم بعيوني دمعة. حلو حلو. هاي ام جيت اليوم بعيوني دمعة. اي حلو. تدري بحكي الشمات ما لا ابتسمع. حلو حلو. زين استاذ. تدري بحكي الشمات بالك تسمع. حلو حلو، اي والله حلو بيك الله. مرة انبقت بالعشار. قلت لكم بقت. اي كتبت الموقف قبل. اي تجسد الموقف. مرة انبقت بالعشاء. مرة انبقت بالعشار، ظليت صاف المحتار. دقف دقف، بس لا، كيف دقيقة. مرة انبقت بالعشار، اي ظليت صاف المحتار. خوش. راح اللفة يريد فلوس. هذا ما راح اللفة يريد فلوس. ايش مالك خايب؟ قل تحوس. هاي سوالف مال صغار. مرة انبقت بالعشار، ظليت انا بحيرة والصفنة كلها كبيرة. ظليت انا بحيرة، ظليت انا بحيرة. شو انت ما تحاكيهم؟ استاذ شاعر، تدع صوتك عالي، صوتك حلوة. ظليت انا بحيرة والصفنة كلها كبيرة. عرقان عرقان والجو حار. صمة خالص. عرقان والجو حار. مرة انبقت بالعشار، راعي اللفة كتفني. يمثل يمثل يمثل. الله خله يوصلها، خله عايش الدور. راعي اللفة كتفني. يا معود يا معود خايب هدني. قال لي خاب نلعب زار. قال لي خاب نلعب زار. مرة انبقت بالعشار. الرباط شو يقول؟ شغل قصيدة ما فيها رباط. ام رباط دق رجلك. ام رباط واصرخ باقوني. ام رباط واصرخ باقوني. ام رباط واصرخ. وشنو شنو شنو اسوي؟ واصرخ باقوني. استجن استجن، وين اكو قصيدة بها رباط؟ يلا. اي صب صب. بس استاذ رجاء، انت تدعمهم، جايبين لك مو جايبين لك تاذيهم. قصيدة بها رباط. يلا. كل الشكر والتقدير للشاعر الذي باقوا فلوسه وكتفه ابو اللفة. كبير. نعم نعم، هذا هو الشاعر الذي يجسد ماذا يكون معه حتى في اثناء التسوق. شكرا جزيلا للشاعر حيدر ابا حزام. علي انا شكرا.